مرحبا بك نعيمة مرة أخرى. ال spot نتذكره، القهوة نتذكرها، الكرهبة اللي مشينا فيها نتذكرها، ال lac مازال موجود، وانت كما انت. والله ال séance الثانية صار un contact بيني وبين ملاعبي، donc دخل فيا معناها في ركبتي من اليسار، ce qui a provoqué معناها الدورة نتاع الركبة نتاعي، صارت ال blessure. عملت choix ما كانش بالصدفة، فهمتني، شفت اللي quand même معناها سليمان فما une stabilité على مستوى الإدارة، فما qualité معناها، فما qualité نتاع ملاعبية موجودة، فما إطار فني معناها قاعد يخدم، ما تنجمش تقول لا. ال période هذيك معناها دخلت بعض البلاد، العباد معناها اللي هذا ولا يتكلم، فهمت، فرحانين ولينا حرية التعبير واحد الكل. مشينا سافرنا ساعة، سافرنا طلعنا بسيكانا بفاليزاتنا، طلعنا في الطيارة même pas عدينا bagage في المطار، ما خلوناش نسافروا معناها العباد كانت معبية في المطار، والجوارات وش عملتوا وكذا ولواش ماشيين وديما خاسرين، معناها أنا نتذكرها كيما توا، معناها فما برشا ناس فهمتني ما خلتناش نعديو ال bagage نتاعنا باش نطلعوا في الطيارة، فهمتني. دخلنا بالسيف معناها المطار وطلعنا بالسيف في الطيارة واحد الكل، والحمد لله معناها كان فما noyau باهي، كان فما ملاعبية معناها de qualité، مشينا حطينا اليد في اليد، فهمت، y avait une ambiance معناها كانت باهية برشا، نظيفة برشا مع سي سامي طرابلسي وال staff نتاعو الكل. كل واحد عطى من عنده، فهمت، ما خممناش لا على مصلحتي لا على مصلحتك، المصلحة كانت مصلحة عامة، كنا مسكرين على رواحنا، مسكرين معناها وثنينا ونخدموا بالماتش معناها. كان ترجع توا تقول اي ملاعبي تقول وانت ماشي باش تهز الشان، معناها يقول لك لا احنا ماشيين باش نلعبوا كل ماتش وماتشو، c'était comme si معناها match de coupe، فهمت، لازمك تربح هذا باش تترشح، فهمت. والحمد لله معناها مشينا ماناش favoris، روحنا بالشان. فما الكونغو، فما الجزائر، فما السنغال، فهمت، هذوما جمعيات معناها كانوا favoris اكثر منا باش يهزوا ال titre هذايا. اللي كان ناقص يمكن من بعد الاستمرارية نتاع من بعد كيفاش باش نجريو ال groupe هذايا، كيفاش باش نستحوذوا على ال groupe هذايا، فهمت. c'était en 2012 عملنا كان زاده ما كانتش خايبة، فهمتني، مع سامي طرابلسي، سي سامي طرابلسي، فهمت. donc من بعد ماك تعرف كل واحد كيفاش، ما كناش برشا ناس ما كانش تشوف نفس النظرة اللي كان يشوفها المدرب، يمكن هنا دخلت حسابات اخرى، فهمت، واحد الكل. donc ce qui a provoqué génération تتحل، ومعناها كل واحد يولي فهمتني يمشي في اثنين. كي انت تعطي carte blanche للمدرب، فهمت، باش يتصرف في المجموعة اللي هو يعيط لهم، والملاعبيه اللي تكون معناها حضورك في المنتخب لازم يكون باستحقاق، فهمتني، ما تنجمش ما تعملش حاجة باهيه à long terme. à court terme OK، mais à long terme يلزمك برشا برشا معناها صبر وبرشا خدمة باش ال groupe يولي homogène وتولي معناها فما entente كبيرة. الاسامي موجودة، ال qualité موجودة، تبقى تعرف في تونس كي تنجح يظهروا اعداء النجاح. في الوقت هذاك اللي صار معناها les agents يحبوا يدخلوا ملاعبيتهم، وتعرف ال circuit هذايا انت نعيمه مش جديد عليك، تعرف الكورة في تونس، فهمتني، كل واحد يحب يفرض ملاعبي، فهمتني، malgré que تلقاه ماهوش هو معناها performant في جمعيته، يمشي على حساب ملاعبي اخر. دخلنا من بعد فك المحبة، هذا يلزمو يمشي وهذا لا، هذا صاحبي وهذا مش صاحبي. هذه حاجة من الحاجات اللي خلت 5 6 سنين هذوكم تاع المنتخب معناها ما نشوفوش حاجة كبيرة. ماتش الجزائر c'était match معناها un peu spécial، خاطر انا ما كنتش معناها في الحسابات باش ندخل، انا j'étais le troisième gardien، y avait بلبولي وفاروق. كنا le troisième. donc قلت حتى كان باش توصل تلعب معناها كيفاش؟ قلت انا عندي point fort اللي هو بيلانتيات، الناس الكل تعرف اللي انا معناها j'étais bon في البيلانتيات، donc قلت لازمني نخدم على الحاجة هذيا، فهمتني؟ و d'ailleurs معناها في les séances d'entraînement وحده الكل حبيت معناها نوري اللي انا راني je suis capable معناها باش تعملوا عليا وحده الكل. الحقيقة معناها سي سامي طرابلسي معناها عاوني برشا، كنا نحكيو برشا، فهمتني؟ قبل الماتش ما قال لي حتى حد معناها حضر روحك باش تهبط ولا رانا باش نوصلوا بلانتيات ولا لو كان باش نوصلوا انت باش تهبط، فهمت؟ يظل لي قبل 15 minutes ملي توفى ال prolongation الثانيه، سي خالد عزيز وقتها قال لي قوم باش تسخن. وقتها فهمت اللي انا ça y est يعني عندي tâche يلزمني نعملها، فهمت؟ قمت سخنت واحد الكل ودخلت، والحمد لله معناها على اربع بلانتيات وقفت واحدة وثلاثة تبعتهم. هما الاولانية تشويت عليها خاطر نسيتها، فهمت؟ الاخرين كل معناها تبعتهم بالكدا. قلت لك معناها حتى ربي هبط بركته، كانت l'ambiance باهيه والقلوب صافية surtout، فهمت؟ فرحت برشا، بكيت، فرحت وبكيت، خاطر تعرف واحد باش يمثل معناها المنتخب واحد كل حاجة باهيه، فهمت؟ surtout معناها في الوقت هذاك بعد ثورة واحد الكل، فرحت لي انا عملت حاجة باهيه، ماهيش حاجة كما كنت نعمل فيها في الستاد، معناها فرحت juste جمهور الستاد، فهمتني؟ انا وقت عملت حاجة فرحت بها تونس كامله، فهمت؟ d'ailleurs الناس كل معناها تتذكر اللي يقول لك بتاع البونيا، بتاع البونيا، الناس كل بتاع البونيا، ها بتاع البونيا، فهمتني؟ هكا هو كي تعدينا demi-finale وقتها كنا عازمين باش نهزوا ال titre، فهمت؟ الحمد لله. titre في برشا goût، titre هذاك معناها في goût. تمرمدنا الحقيقه، مشينا لبلاصه مش باهيه في السودان، معناها مشينا البورت السوداني تولي الماكلة كانت معناها حاشا نعمة ربي الحقيقه، فهمت؟ كنا نسكنوا احنا والسنغاليين ومعنا équipe اخرى، فهمت؟ في الاوتيل معناها فوضى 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 بالحق، فهمت؟ يحرز زينا الهريسه والبانيني، تصور انت 21 يوم تاكل بالبانيني، فهمت؟ donc les petites choses هذوما معناها هما اللي عملوا ال différence، واللي عنده ماكينة بانيني معناها تلقى الناس الكل بحذاه في البيت، فهمت؟ يتعشاو ويفطروا، فهمتني؟ معناها كانت حاجات قربت الملاعبيه لبعضها، حنت القلوب، معناها كبرت اللحمة وهكا تهز تتروي. بخلاف الكورة تنجم تكون عندك équipe برشا تكنيك وبرشا كورجيه لكن ما تعمل بهم حتى شيء. انت تعرف الشعب التونسي معناها يتنفس كوره، فهمت؟ في الوقت هذاك كانت فما ثورة وكانت فما برشا مشاكل، وتحل التلفزة تلقى سياسه، العباد معناها تشدت للشان وتشدت الماتشوات اللي تلعبوا في الشان، تشدوا للمنتخب، فهمتني؟ هذه حاجة معناها تخلي كي تهز titre العباد باش تفرح doublement، فهمتني؟ donc كي رجعنا لتونس ما حسيناهاش شان، حسيتها CAN، حسيتها CAN ولا coupe du monde ولا بالحق معناها العباد عرضت لنا في المطار، كان événement كبير برشا معناها وجا في وقته. في الوقت اللي خرجت فيه تنجم تكون معناها متوسط، ماهوش عيب معناها، ولا انت في الوقت هذاك ما تنجمش تلعب في l'Espérance، انت صغير و manque d'expérience، وتعرف معناها l'Espérance ما تصبرش الكل، فهمت؟ برشا حاجات من النوع هذاك. تلقى روحك تمشي كل عام الجمعية prêt باش تحسن من روحك، باش تحسن من الاداء نتاعك، باش le jour J كي ترجع ل l'Espérance يستحقوك، فهمتني؟ ولا تستحقك جمعية اخرى تلقى روحك معناها quand même معناها حاضر وعندك assez d'expérience باش تنجم تواجه معناها les compétitions الاخرين، فهمتني؟ d'ailleurs انا من بعد كي مشيت لل CSS معناها لقيت روحي direct في les compétitions africaines، معناها الكاف وواحد الكل، والحمد لله معناها بديت خطوة خطوه، بديت الدروج من اوله، ما بديتش من فوق وانا هابط. C'était معناها une année exceptionnelle، تجي في عام تهز فيه deux Champions League، في surtout مئوية نتاع l'Espérance، معناها تصور انت غدوه التاريخ باش يقعد يحكي على المئويه نتاع l'Espérance، المئويه نتاع l'Espérance تهز فيها deux titres Champions League، تعاون فيها، تساهم مع اصحابك، فهمتني؟ تكون موجود في l'effectif، تمشي deux coupes du monde. Coupe du Monde الاولى معناها تاخذ فيها titre meilleur joueur في ماتش تاع Coupe du Monde، معناها ال titre هذايا ما فما حتى تونسي عنده منه، فهمتني. شرف لي انا وحاجه تتزاد لل palmarès نتاعي. الحمد لله انا باش نشريها، معناها توا صفاقسيه يحبوك، توانسة يحبوك، كلوبستيه يحبوك، سواحليه يحبوك، مكشخين يحبوك، معناها حاجة تقعد لي انا وين ما نمشي ما عنديش مشاكل، فهمت. وهذه بالنسبة لي أنا أهم من أنك تهز titre وأهم من محبة الناس، يعرفوك محترم، تخدم على روحك، ما عنديش ال provocation، ما نعملش مشاكل، مانيش هكا من النوع اللي نحب نعمل buzz واحد الكل حتى في الكلام نتاعي، فهمت. كان اليوم تشوفني نجحت فماش علاش نبدل، انت حاجة نجحت بها ما تبدلها ما نتصورش. تقول لي انت avec un peu de recul، معناها ما نتصورش باش فما حاجات يمكن انا نحاول معناها نصلحها، لكن نعاود نفس اللي عملته. حلق الواد، الملعب التونسي، جرزيس، جندوبه، الكل برشا فخر، برشا فخر، برشا فخر، خاطر حتى اللي ما ربحتش منها كورة ربحت منها رجال، ربحت منها خلطه، ربحت منها groupe، ربحت منها قليب. جندوبه مثلا نحكي لك لعبت فيها ثلاثة ماتشوات، معناها normalement اخيب عام هذاك يتسمى، لا بالعكس جندوبه كان احسن عام، عمل لي برشا قلب، خدمت برشا الحقيقة، فهمت. دايور من بعدها بالضبط في استاد لانسيت، صحيت لانسيت، وداير في استاد خذاوني comme un troisième، ما خذاونيش comme premier، فهمت. c'était نديم بن ثابت اللي هو لعب عليا في جندوبه، donc stade قالوا برا ناخذ نكملوا بيه ال groupe، صبحت انا نلعب فما concurrence من concurrence، نحب ال concurrence، تجري اكثر مني نحس روحي نتعقد complexé، انا كي عبد تران اكثر مني نولي complexé، نحب نتران اكثر مني، نحب هو يتعب انا ما نحبش نتعب، نحب نكمل، فهمت. انا هكاك ديما challenge، ما ننجحش. بالحق ديما كانوا يقولوا انه رامي قصير، رامي ضعيف، رامي طوله مش كيما ما عملت كان خايبة برشا، كيما مثلا gardien تاع ايفرتون، premier gardien تاع l'Angleterre، معناها c'est نافاس اليوم، نافاس متر و84، اللي يحب يحط العصا في العجلة ينجم يقول ما يراش من بعيد، كيما الفازات اللي نعملهم انا كحل ويجوا قالوا ما يراش، اللي يحب يحط لك العصا في العجلة ينجم يقول اللي يحب، لكن انت القوة نتاعك انك ما تجاوبش برا من ال terrain، ما نهزش تليفونات انا شبيك تكلمت فيا بالخايب، بالعكس انا sur terrain. ال remontada هذيك الناس الكل تفكرها، دخلت في التاريخ parmi les remontadas اللي تعملت في l'Espérance، فهمت. شامو عيطتني نتفكرها كيما هيت هيت شوالي، لا باش تطول والعب قصير، انا نعرف صاحبي الحاجة الباهيه انا كي نبداو تبدا عندي confiance في صاحبك، خاطر انا نعرف هيثم شنو نوعية الكورة اللي يحبها، يحب الكورة الطويل اللي يمشيو tendu، ما يحبش الكورة اللي هابطة من فوق، donc هيثم يعيط لي، فهمت، وانا نعرف نعطيه الحاجة اللي يحبها هو، والحمد لله ديما توفيق من عند ربي، فهمت. donc هيثم طلع كورة حبها كما يحب هو، عمل déviation تعدى انيس حتى في الشبكة، فهمت. c'était حاجة مزيانه برشا. يقول لك زاد في الربح تنسى كل شيء، ما عادش تحكي لي لا على بونت قبلت ولا على غلطه لا على حد شيء، ما دام ربحت وتعدينا ça y est، فهمت، كله يتعدى للتاريخ. الحاجة اللي نعمل فيها par amour، حاجة في دمي. شو نقول لك، معناها حبيتها اكثر من روحي، عطيتها برشا من وقتي، فهمتني، خدمت بالحق. malgré ça كنت نستحق خير من هكا، كان معناها كان مشات الامور معناها كيما نحب انا، كنت نعمل خير من هكا، لكن الحمد لله معناها حتى اللي عملته بركة من عند ربي معناها. palmarès تحسه صغير اللي عندك؟ لا لا، لا كنت نجم نعمل خير، كنت نجم نعمل خير بالحق. يعني انا شوف من 2000 ملي مشيت للصفاقس في برشا عوام برشا ناس تكلمت على رامي، انت تعرف يعني فما برشا ستاجات وين رامي، شبيه رامي، شبيه رامي، شبيه رامي، فهمت. malgré ça ال goal الوحيد اللي ما خذيتش كان، ما لعبتش كان، الجول الوحيد اللي ما لعبتش كان، ما مشيتش للكان وانا باش نشد، فهمت. لكن الحمد لله معناها اللي عملته الحمد لله. تيجي هكا. تابع الكورة الظلم، تابع الدنيا، تابع العيشة، الظلم في كل شيء، نجم في كل شيء، في الخدمة الكل الظلم، فهمت؟ وذاك اللي وصلني أنا، الظلم هو اللي وصل. تو فما ناس تسلم، فهمت؟ أنا ليه الحمد لله شديت صحيح وكملت. يوسف attaquant. attaquant بونتا معناها. بونتا. بونتا. صحيت. انا نقول له، يقول لي gardien، نقول له لا فيهاش فلوس. يوسف attaquant يلعب في académie. عندي خو اللي اصغر منه انا جول، يتبلانجا زليز كياس. donc كا مانيش نحكم لهم في مصيرهم، bien sûr كليت رايح باش ما نكورش، فهمتني؟ c'est sûr que انا ما نحبش ولادي يتعداو باللي تعديت بيه انا، فهمت؟ لازم لاعبية كهو من تونس، ما غلطة من أنا، من ملاعبي، من مسؤول، من مدرب، من صحافي، من معلق، من غلطة من نحن الحقيقة. برشا حاجات معناها غلطة باش ت provoquer اليوم 20 joueurs ت convoquer هم معناها de l'extérieur. Ils sont des Tunisiens زاد هما عندهم الحق باش يلعبوا في المنتخب ويحلموا واحد الكل. Sauf que حتى جواراتنا معناها عندنا des qualités، عندنا des qualités لازمنا نتلاهوا بهم، واحنا ماناش لاهين بهم الحقيقة، معناها ماناش لاهين بهم. حتى les agents كل معناها اللي داير بالكورة وبالملاعب التونسي في تونس بصفة عامة، فهمت؟ كل واحد من شيرته عنده يد. تسمع فما جوارات تجي المنتخب يقول لك والله ما يلعبش في جمعيته ولا ماهوش compétitif، يجي المنتخب نعاونوه نحاذيوه نقفوا معاه. حتى جوارات توانسة ماما اليوم ما استحقت زاد تقف معاه، علاش لا؟ فهمت؟ انت كي تقول هذا يلزمنا نقفوا معاه وهذا او يخدم يترانا وكيف كيف معناها ويلعب. Finale مازيمبي في مازيمبي مع النادي الاسباني. Finale Champions League contre الوداد مع l'Espérance. باش تحل عينيك تكبر باش تلقى شكون قدامك في تونس في التسعينات، شكون يشد في تونس بالله. تحل التلفزة تلقى الشكري الواعر، تسكر التلفزة تحل الراديو تلقى الشكري الواعر، تسكر الراديو تحل Walkman تلقى الشكري الواعر. صحيح برشا ناس يقولوا جون جاك نسى، معناها نسى الناس في شكري. انا تونسي ما نجمش، صحيح نتاثر بجون جاك وعمل carrière باهي في l'Espérance، تكبر تحل عيني قدام شكري. اكد انا 50% من l'équipe، حتى اكثر، حتى اكثر، توصل 70 60 70 شطر l'équipe OK، ما ينجم يوصل اكثر. عندي انا ال base موجود، الباقي الكل ما تخافش عليه. نتصور بالرمضان انا بلاصتو معناها يعرف l'Angleterre، نشوفه في البطولة الانجليزية، يحب برشا ال duel ويحب برشا، عنده برشا qualités، فهمتني؟ ان شاء الله ان شاء الله اذا جاتو offre ما يبخلوش عليه، وان شاء الله يسيبوه ويشوف مستقبله. خفت من فيتا كلوب، فيتا كلوب في ال demi-finale، فهمت؟ Retour في صفاقس، خفت منه خاطر احنا كانت عندنا برشا مشاكل extra-sportives، فهمتني؟ Ce qui fait اثرت على مجموعة كاملة، تحس ماناش نفس الوجوه، ماناش حتى الجوارات كانت متقلقه، اللي خفت منه صار. تعبوا يكلموني بالليل. صعيبة برشا. صعيبة صعيبة. كيفاه معناها؟ تعرف شكون باش نختار أو أنا باش نكون أذكى منك. هما الزوز ديما combat مع بعضهم، شامو واليعقوبي، أنا باش نختار هيثم. أنا ولينا زوز زوز. أعز ما عرفت. Oui الحمد لله، يعني برشا عندي برشا أصحاب في الكورة باهين وولاد عائلات ومتربين ويحبوا الخير للناس، فهمت؟ هيثم شو نقول لك الغالي. وشامو اليعقوبي معناها كنا نباتوا مع بعضنا، فهمتني؟ عندنا بيت في الاوتيل تهز ثلاثة فروشات كاو، donc شامو، يعقوبي، انا، فهمت؟ تعطينا حتى ربيع زاد، bon الحقيقة الولاد الكل زاد، ايهاب، فهمت؟ تعداو عامين مزيانين معناها، فهمت؟ ambiance وكوره وتتروات وبرشا حاجات باهيه. Champions League، Coupe d'Arabe تحسها نتاع برجوازيه، فهمتني؟ تيرانات مزيانه وفهمتني وستاد، الاخرى نتاع وسخانه، فهمت؟ تغزر لصاحبك يتنفس بالسيف نتاع يسيب لك في امك اما هو ساكت، فهمت؟ فيها برشا حاجات، وال voyage وتمرميد ال voyage والسخانه و12 ساعة في الطياره، فهمت؟ هذاك كل حاجات باهيه. ميرسي على الاستضافه، فلاش باك مزيان. ان شاء الله انتم زاد bonne continuation اللي كنتي، surtout نعيمه، خاطر انا نفكرك اول بورتري تعمل لي في carrière ي كاملة اللي انت عملته لي، خاطر انا نتبعك ونعرفك انت تتبع برشا كورة وتفهم برشا كوره. يمكن انت parmi العباد اللي شفت فيا اني نهار اخر نولي اللي انا عليه اليوم، فهمتني؟ merci beaucoup، وان شاء الله من حسن الى احسن ان شاء الله.